السلام عليكم احبتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بالف خير وصحة وسلامه يا ربي. فيديو جديد من قناتي وقناتكم شيوات ام خديجة. صراحة الفيديو ديال اليوم غادي يكون زوين وشيق ومميز بالنسبة ليا. المهم احبتي، ما نطولش عليكم الكلام ونخليكم تستمتعوا بهذه اللحظات من وقتكم معايا. كالعادة نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. كما كتشوفوا معايا، ال commande اللي وصلتني من واحد la page عجبوني بزاف، وتلاقيت ايضا واحد ال cadeau من عند الصديقة نجاة، الاخت بالنسبة ليا واعز صديقه اللي كنكن ليها واحد الاحترام الكبير والشكر الكبير، وتحية خالصة من اعماق قلبي على هذه الهدية البسيطة الرائعة. وتبعوا معايا la vidéo من البداية ديالو حتى النهاية باش تكتشفوا معنا هاد الهدية الرائعة. كما قلت لكم بصراحة هاد les moules ديال ال cake design، 4 ديال les moules مختلفين في الحجم ديالهم. بصراحة عجبوني بزاف هاد المجموعة ديال ال cake design. وهاد le poche اللي فيه مجموعة ديال المراشم اشكال مختلفة اللي كيخرجوا حتى هما زواوق مختلفين ديال الكريمة، والنوع ديالهم زوين ديال الثوب، يعني كيتغسل ما كيتقطعش وكيصبروا واحد المدة طويلة. وهادو هما المريشمات اللي فيه، يعني كيخرجوا زواوق مختلفين ديال الكريمة، ما شاء الله زوينين بزاف وعجبوني، عمليين. وهاد ال poche عاود كيخرج لينا جوج الوان د الكريمة، يمكن لينا نزوقو بجوج الوان في دقه واحدة، زوين بزاف. هذا ديال الثوب يعني مقسوم على جوج وكيتصبن حتى هو ما كيتقطعش، كيصبر واحد المدة طويلة. شوفوا معايا كيفاش عامل من الداخل ديالو. يعني عنده جوج ديال الجهات، يعني بامكاننا نديرو هنا كريمة في ال rose والجهة اخرى نعملو فيها كريمة في الابيض. يعني مزيون بزاف، عجبني بزاف بزاف هذا. وحتى هاد العليقات زوينين cute، صغيورين ومزيونين محدقين، يمكننا نعلقوا فيهم الفويطات ديال الكوزينة ولا السربيتات. بطبيعة الحال ما نسيتش حبوبتي، يعني ما نسيتش بنوتي، حتى هي جابت ليها واحد ال cadeau زوين وعجبها بزاف. شكرا بزاف حبيبتي نجاة، ربي يخليك ولا يخطيك ولا يكبر بك. ودابا غادي نمر معكم واحد la commande اللي وصلتني من واحد la page. بصراحة خديت منها هاد الحويجات هادو. هادي Moulinex ديال الزاج، بصراحة كانت عندي بحالها وتهرست لي، وخديت هذه ديال الزاج حتى هي عندها الكاس ديال هاد الزاج اللي كنوجدوا به العصير، والطحانه ديال العطريه كما كتشوفوا معايا. وخديت هاد السخان ديال الماء اللي كينفع بزاف في هاد الوقت، خصوصا في هاد البرد، يعني دغيا كيسخن لينا الماء، كيوجدو بسرعة. فيه 1500 واط ويترو فاصلة 8، يعني كنستعملوه كينفعنا بزاف بصراحة، ودغيا كيسربينا، يعني دغيا كيسخننا الماء. بصراحة واخا داكشي ديال الكهرباء ضروري نبقاو في traditionnel ديالنا وناخذ هذا الغلاي الطبيعي وما نخرجوش على التقاليد ديالنا وما نستغناوش على هذا الغلاي ديال الماء اللي هو تقليدي. كيهز 2 لتر ونص. وهذه البانيني ديال الجرانيت حتى هي زوينة بزاف، كتنفعنا بلا قياس، يعني وخصوصا في هذا البرد كنسخنوا بها الخبز، les sandwichs، يعني اي حاجة بصراحة كتنفعنا. وخرجت لي مزيونه، استعملتها اول استعمال وعجبتني بزاف. وهنا الحبايب ديالي كنكون وصلنا لنهاية la vidéo. كنتمنى تكونوا دوزتوا معايا وقيت زوين ويكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم. هاد المشتريات حتى هي تكون عجباتكم اللي تقديتها من هاد la page، وهاد ال cadeau حتى هو يكون عجبكم اللي وصلني من عند الاخت نجاة. وكنتمنى نكون دوزت معكم كما قلت لكم وقت زوين، ونكون دائما خفيفة على القلب ديالكم، ما نكونش ثقيلة. وما تنساوناش من الدعم ديالكم وال partage و les likes، واللي مازال ما تابونا يدخل يتابونا عندي ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كل ما هو جديد ديال قناة شيوات ام خديجة. وهنا احبتي كنتمنى يكونوا هاد المشتريات عجبوكم، وما بقى لي الا نودعكم على امل اللقاء بكم فيديو قادم، ونقول لكم مع السلامة.